السلام عليكم ورحمة الله. معكم زاهد يونس ديبارتمون تكنيك دو لا سوسيتي الكرون ماروك. اليوم ان شاء الله في هاد لا فيديو غادي نشوفو فورماسيون في لو سيستيم فيديو فون. الوغ لا فورماسيون غادي تكون على لو كيت سامبلي ميكران. الفورماسيون غادي تكون فيها الكومبوزيسيون تاع لو سيستيم، نشوفو البارتي كابلاج اي فينالمون غادي نديرو لو تيست. كومبوزيسيون تاع لو سيستيم الكيت بطبيعة الحال كيجي فيه manuel d'installation et d'utilisation, plaque de rue, un joint arrière pour plaque de rue, un des vis des chevilles de plaque de rue, plus les clés باش نحل البلاك de rue ديالي, moniteur avec convenu, plus étrier de fixation تجي فوقني معاه, لي فيس شوفي تاع باش نانستالي المونيتور ديالي, بورني تاع المونيتور, و فينالمون عندي لاليمونطاسيون ديالي. قبل ما ندوز لابارتي كابلاج عندي كوم اوبسيون في لو كيت نقدر نزيد مونيتور واحد اللي كيكون نفس الريفيرونس هذا المونيتور, نقدر ندخلو مع لو سيستيم. دونك كيكون عندي لو نومبر ماكسيمال تاع لي مونيتور هو جوج تاع لي مونيتور اللي نقدر ناجوتي في لو سيستيم. دونك دائما قبل ما ندوز للبارتي كابلاج نشوفو الديسكريبسيون تاع لي بورني تاع المونيتور تاع البلاك دو ري. نشوفو البلاك دو ري, عندي لي بورني تاع المونيتور كيكونوا سيباري على المونيتور, كيكونوا مع لي فيس شوفي ديالو. دونك نبداو بالمونيتور. الوغ ديسكريبسيون تاع لي بورني عندي لاليمونطاسيون بلوس موان, عندي L1 L2 هادو لي بورني تاع راكوردومون تاع اونتر المونيتور و البلاك دو ري. عندي ال S1 و ال S2 لا ليزون اونتر المونيتور ماستر المونيتور سيبليمونتير اللي قلنا اللي نقدروا نزيدو, وعندي ال X1 X2 كونتاكت. عندي هذا كيكون كونتاكت باش كوم اوبسيون باش نخدموش لاكاج, ولكن نقدر نخدم بورت كاراج, ممكن يكون عندي كونتاكت. ديسكريبسيون تاع لي بورني تاع البلاك دو ري, عندي ال L1 و ال L2 كيف قلنا هي لا ليزون اونتر المونيتور و البلاك دو ري. عندي SE1 و ال SE2 هادي بور لاكاج, وعندي ال AP1 و ال AP2 هادي عندي بوطون سورتي نقدر نخدمها كوم بوطون مانيوال باش نكوموندي لاكاج ديالي. وعندي واحد جوج تاع لي بوتونسيون متر, عندي هاد البوتونسيون متر بور ريغلي الاو بارلور, وعندي هاد البوتونسيون متر بور ريغلي لا فيديو. دونك الكابلاج عندي لو سيستيم ديالي كامل كيمشي بكابل دو فيل. دونك لو سيستيم كامل كيتكابلا بكابل دو فيل. اللي خاصني في الكابلاج اللي خاصني نحترمو ولا تكون هو لا
والمونيتور ما خاصنيش نديباسي 20 متر. عندي لا ديستونس اونتر المونيتور والبلاك دو ري عندي 120 متر، دونك هاد لا ديستونس خاصني نحترمها، يعني ما خاصنيش نديباسيها. وهاد لا ديستونس كنخدم بكابل 1.5 مليمتر كاري. دونك نبداو في الكابلاج. نخدم بلي كولور روج بلون. دونك الموا نعطيه الابيض و بليس نعطيه الحمر. الكابل دائما نخدم الكابل سوبل كيكون في الخدمه مزيان، وسي ميو انه يكون كابل ميتيوبر. دونك قلنا لاليمونطاسيون اونتر مونيتور ما خاصنيش نديباسي 20 متر. دونك الموا مع الموا بليس مال بليس. دونك درت لاليمونطاسيون ديالي، دابا ندير لا ليزون اونتر المونيتور والبلاك دو ري. قلنا لا ليزون اونتر البلاك دو ري والمونيتور كتكون بلي بوردين L1 و L2. في الاخر غنشوفو لو شيما ديالو. ناخد ال L1 هو الابيض وال L2 هو الحمر.
دونك نكون ساليت الكابلاج ديالي، بقات عندي غير لومبلاسمون تاع لاكاش الاس 1 والاس 2. كيف قلنا اذا كان عندي شي مونيتور سيبليمونتير راه عندي لا بوسيبيليتي باش نزيدو لي بورني ديالو هو الاس 1 والاس 2 والاكس 1 والاكس 2 كيبقاو كيف قلنا كونتاكت اللي كنقدر نستعملو في البورت كراج. دونك نركب لومبلاسمون ديال لي بورني ديالو في المونيتور. الكومبيني ديالي نعاود نذكر بلا ديستونس تاع الكابل. قلنا عندي ما بين المونيتور والاليمونطاسيون مخصنيش نديباسي 20 متر، وما بين المونيتور والبلاك دو ري عندي 120. نحط l'alimentation de 120 transfo ديالي. الوغ نكون ساليت دابا الشيما ديالي الكابلاج. دونك الشيما ديالي هي هذه اللي درت. عندي شيما جلوبال اللي جامع فيها اللي مجموع فيها كاع الكومبوزيسيون تاع لو سيستيم، ميم حتى المونيتور سيبليمونتير. عندي البلاك دو ري، المونيتور ماستر، المونيتور اكسكلاف اللي كيكون كوم اوبسيون، وعندي لاليمونطاسيون ديالي لاكاش. نبداو بالمونيتور الماستر. عندي الموان بلس كيمشيو للموان بلس تاع المونيتور. عندي ال 1 وال 2 كيمشيو للبلاك دو ري. وعندي الاس 1 والاس 2 كيمشيو للمونيتور سيبليمونتير. وعندي الاكس 1 والاكس 2 كنقدر نستعملهم كيف قلنا البورت كراج، كيكونوا اون باراليل مع لي مونيتور بجوج. ولاكاش كناخد ليها من الاس او 1 والاس او 2. وعندي الاب بي 1 والاب بي 2 كيكونوا بوطون سورتي بور اسيوري لوفرتور تاع لاكاج ديالي مانيوال. دونك هاد الشيما اللي درت انا خدمت غير بالمونيتور ماستر والبلاك دو ري بلس مع لاليمونطاسيون، ما خدمناش بالمونيتور سيبليمونتير. دونك هاد الشيما هي اللي درت. دونك تري بيان. دابا نديرو لو تيست ديالنا. غنعاود نموديفي هاد
عندي واحد البلاستيك هنايا كنحيدها. دونك ندير اللاباس ديالي. عندي هاد الانترفيرونس ما كيكون قراب لبعضياتهم، مي عندي الحق نريغلي الاوبارلور ديالي باش ما يبقاش عندي هاد الانترفيرونس الا كنت خدام قريب. كيف قلنا عندي هاد البوتونسيوميتر هو تاع الاوبارلور، وعندي واحد 3 ريغلاج هنايا. عندي هذه تاع ليكليراج تاع لافيشاج ديالي، وعندي تاع الفوليوم نقص ولا نزيد. الفوليوم عندي الحق نقص فيه ولا نزيد، ما كيف عندي الحق نتحكم في لافيشاج ديالي كيفاش بغيت يكون. دونك فوالا عندي هنا 3 بوطون. عندي هذه كوموند بورت غاراج، عندي كوموند غاش، وعندي فيجواليزاسيون الا ما كنتش بغيت نشوف شي واحد على برا باغ اكزومبل بلا ما صونعي حتى شي واحد. عندي الحق باش ناكسيدي للبلاك دو ري. عندي كوموند غاش. دونك فوالا نتمنى تكونوا استفدتوا من لا فورماسيون. نتلاقاو في فيديوهات جداد ان شاء الله. كيف قلنا لو كيت راه سامبل، كيكون كيت مونوفامي اللي كيكونوا كوم اوبسيون نقدر نزيد معاهم مونيتور واحد. الكابلاج كيمشي بدو فيل يعني كابلاج سامبل. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. دائما نخلي لكم نمر التليفون الا احتاجيتوا شي حاجه ولا بغيتي تسولوا على شي حاجه ما فهمتوهاش. 0661 73 11 52. ما نخلي لكم حتى نمر التليفون تاع البيرو 0522 83 20 00. نتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات جداد ودي فورماسيون حتى هما جداد. السلام عليكم ورحمه الله.